السلام عليكم اخواتي، السلام عليكم يا عرب اسيا، يا عرب افريقيا، يا عرب الكل. اليوم جبت لكم تحدي اول مرة يصير في تاريخ العرب وفي تاريخ الكل الكره الارضية. اليوم باش نعمل تحدي كاسح على الاخر على الاخر، راب عرب افريقيا ضد راب عرب اسيا. هاي باش نعملهم تحدي خويا. انا جاب لي الالهام الفيديو هذا. اقوى ثلاثة rappers عرب: واحد الرابر الكويتي، اثنين الرابر الاماراتي، ثلاثة الرابر الجداوي. وانا قلت صاحبي ما خليهش في قلبه، باش نعمل comparaison مقارنه. اخترت ثلاثة بلدان من افريقيا وثلاثة بلدان من اسيا. باهي، كل بلاد اخترت فيها زوز رابورات كاسحين حسب الجوجل وقت التراند وحسب هما ضاربين حاليا، فهمتني؟ ومش نعمل قرعة اخويا، مانيش انا باش نختار. لهنا عندك ستة بتاع افريقيا، ستة اوراق فيهم ستة رابورات افريقيا، ولهنا عندك ستة اوراق فيهم عرب اسيا. مش نعمل هكا، نجبد ورقة من هنا نحلها نشوفها شكون، ونحل ورقة لهنا اللي هي مشيت معاها ونحطهم في comparaison. من غير ما نطول عليكم ننطلقوا direct. Round one. الجولة الأولى نختاروا الستة أوراق، شق شق شق، ويا ربي يجيب الحق صح. ونطيحوه نزل الورقة هذه، اشكون مش يطلع عنا؟ مش يطلع عنا من ليبيا خونا MC ميجو. MC ميجو كاسح صاحبي، MC ميجو من ليبيا، ارقام وراب وبارولات وكاسح على الاخر. ضد شكون؟ ربي تستر. من اسيا شكون من اسيا؟ شق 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 ويا ربي يجيب الحق كيف بيقولوا فيه. شكون من اسيا؟ شكون؟ ان شاء الله ما يطلعش كل اسمه طويل. ضد فرانك، كيصح فرانك هذا سمعتو كيصح على الاخر. MC ميجو ضد فرانك. خليكم في ال comparaison وما تنساوش تكتبوا لي في الكومنتات شكون خير، شكون عجبكم خير بصدق ما غير حيادية. Let's get ready to rumble! لما أكون معاك تنسيني همومي، انت سبب وجودي، مقصر ربي عارف ظروفي. ما تسأليني عن الماضي عارفة ردودي، baby you know me، ما احتاج اوضح شعوري. حبكم من داخل اليابان. تعرفني شكون وشكون اني كنت من اللي قتل تحرك الميكروفون، دمي يسخون من لساني حقاني، مالي ومالكم ومالكم ومال، خلوني في حالي من اللي رباني، الشارع ولبسني جنماء مع كفالي، هاي ندون Round two. الجولة رقم اثنين، ربي تستر عليها طلعنا تونسي عاد المرة هذه. شق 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 ويا ربي يجيب الحق، شق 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 ويا ربي يجيب الحق. شنو هزو هذي؟ مرة أخرى من ليبيا، ليبيا شباب خرجوا فيسع فيسع. هذايا عمري عمرو عمري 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 من ليبيا زاد أخونا، كاسح طفل تو قاعد يخدم في موزيكا كاسح وضارب في ليبيا. ضد شكون؟ ضد شكون؟ ضد شكون؟ ضد شكون من اسيا؟ شق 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 ويا رب يجيب الحق. سلومو، سلومو من السعودية، سلومو من السعودية كاسح على الاخر على الاخر على الاخر. الاولاد كالعادة خليكم في ال comparaison وما تنساوش كومنتات شكون خير، شكون عجبكم خير. Let's get ready to rumble! تعافى بس ما يقدر غير على الماضي، يقول لي جيتي ولا الموت، لكن في الحلبة فين الجول؟ في الواقع عكس المواقع، قدامي ما يطلع لك صوت، انت عنزة ما انت جول، يوم شفت القفص عليك صوت لانك في راسي من ديرة حتى كان طريقي شوك، مقوى حتى نادي ملحومة ديما فوق، نتصندل بسبسي مش لازم نشم الكوك، نخدم من 6 الفجر مش كبس في التيك توك. هاني جعت، هاني قلت، هاني نسيت. تبي تريح راسك ديما، لا شفت ولا ريت. هيك هي الدنيا، مرة ضحكت مرة بكات. Round 3. الجولة الثالثة الأولاد، الوقت قاعد يمشي. نختاروا كالعادة عرب افريقيا، يقوم منهم أربعة رابورات، وشق شق شق ويا ربي يجيب الحق. عاد المرة ذي ليبيا خرج الكل، قتلنا الجزائر وتونس. شق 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 ويا ربي يجيب الحق. ديدين كانون، الجزائر الشقيق، كيسح كيسح على الاخر، déjà رقم واحد كأرقام في الجزائر. ضد شكون؟ ضد شكون من اسيا؟ ضد شكون؟ انتم زعما تقولوا شكون؟ ها؟ شق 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 ويا ربي يجيب الحق. ضد شكون من اسيا؟ ضد شكون؟ بب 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 بب. ضد كلاش، كلاش السعودي. السعودية خرجوا كل تو. ديدي كانون ضد كلاش. خليكم في ال comparaison وما تنساوش الكومنتات شكون ربح في هذوما الزوز. Let's get ready to rumble! صدري عليهم سيف ماضي، هذول بهايم ما تنوكل، اقط فلوسهم على الفاضي. قدامي كلهم ضعاف، قاعد اجز روسهم في الساحة كأنهم خراف. صارمم بقروباتهم مني يفروا، والبقية ما حد قرب الا رجعوا ذا وقت ضروا. حغير دير قيلو ماشي لامبرجيني غاز فيلو موسد اكا تحت البيلو اللي مازال ما فهمناش حليلو كي يصحى غير دير قيلو توما تاع واي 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 بات حلب وداي داي داي. Round 4. الجولة الرابعة الأولاد، الجولة الرابعة اش بقى واحد جزائري وزوز توانسة، وشق شق شق ويا ربي يجيب الحق. باز تونسي شتو يخرجوا الجزائري كل شافوا كان توانسة. شكون؟ باب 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 باب. كلاي بي بي جي تونس، كلاي بي بي جي تونس. كلاي معروف بجرأته بكلاشيته ببارولاته كاسحين، جو بيه كلاي ما عندوش حتى عيب. هاي ضد شكون كلاي؟ هاي كلاي ضد شكون من اسيا؟ شق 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 ويا ربي يجيب الحق. ضد شكون؟ ان شاء الله ما يطلعش شكل اسمه طويل. ضد الاماراتي اوزي، كلاي ضد اوزي. خليكم في comparaison الاولاد، واكتبوا لي في الكومنتات شكون ربح، شكون يعني تعجبكم خير. Let's get ready to rumble! فلوسي بجيبي سفرة بقرب طيارة، إيه حدي صاحبتك حدها من اسمي، لا تزلغني سوالف شباب ادري حجي بفرها فلا تعكرها، لانها لو بتختار بتختارني انا بسرعة، بس getting rich مو فار. بعدو جيب النيكو السيسي ما هو رخيصكم زي رخيصي، كوكوس ام الرؤساء العرب وعلى راسهم رئيسي، كيما قاعد تفيزي بلطجي وزاد تكريزي. تحية لكل متمرد في الشعب المصري والتونسي في الجولة الخامسة الأولاد، وسي مزاتنا جولة أخرى، وسي مش نكملو ال comparaison تاعنا. قلنا زوز، واحد تونسي واحد جزائري. شكون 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 شكون؟ إن شاء الله يطلع اللي في مخ. وزوز كاسحين راهم زاد. بسيكوام تونس، بسيكوام تو صاحبي في أمور كلاشيات تلقاه كان هو ما يراتيش امور كتيبه، يكتب لك ساعه عادي جدا ما يقلقكوش. مش معروف بالنوامر، نوامر اما امور كلاشات ما يفدلكش ما يرحمش. ضد شكون؟ ضد شكون؟ ضد انا بلاد. ضد شكون؟ عرفتو الاسم طويل من الكويت، اسمه فليبيراشي، فليبيراشي ان شاء الله نطقته بالصحيح. هاوكا نكتب لكم اسمه في المونتاج. ضد الكويت. خليكم في ال comparaison وما تنساوش تكتبوا لي في الكومنتات شكون عجبكم خير الاولاد. Let's get ready. مكاني يبا كاني موجود هني كله باصراري. انا بطل لان في بالي دايما الاول في انجازاتي. عطني شوية روني يلا خلينا نشوف من فينا عزيمته اقوى. شوفني العب اتعب يلا today I'm the champion and the alpha. يدي فيق نيك الراب عنده تاريخ، تحلم تطلع فوق سطحتي انا مكرز من المريخ، يني قصف الصواريخ اي واحد يتعلط في عصر كثرت فيه الالحان مالك تبقى قلت الكل جعوبتها سلت تجري ورا الفرنك هبطوا كاورو ناكو سكور كارزو كي ماركت من البنك نكتب في ستاركوكا البوبليك بالكونفوري بانتي بلوتو تيون حتى المعزة تولي. الجولة الأخيرة بقى لي واحد جزائري والآخر ولا نسيت شكون. المهم اما الجزائري اللي هو Trap King، Trap King كاسح على الاخر على الاخر على الاخر، كلاشيت تكنيك كذا، حتى كان يخسر راب يقولك دور والي بوني يا صاحبي. صح التبديل، ربي يزيدك خويا. ضد شكون؟ دافي الكويتي. دافي الكويتي كاسح زاد امور vibe وكذا وكذا، كاسح على الاخر. خليكم في ال comparaison الاولاد وما تنساوش تقولوا لي شكون ربح. والسلام عليكم. كان عجبتكم الحلقة هذه الاولاد عجبتكم partie 2 دخلوا فيها اكثر عرب. والسلام عليكم. Let's get ready to rumble! وخر يا صغير لا تلعب مني، ترى اللي معاي ذباح صدقني ينتهي فيلمك رسمي. دو ري مي فا صول لا سي دو، والحرامي دايما مصيدو. يبقى احنا البحر وانتو نيمو، واللي حكر الويكند يقول جو جو جو. احنا طايرين وماسكين الجو. زمان عدو جديد بلاني ناكل فيت كلاشيتو ولا يغيط ابريت كاش نحيلو صديت ما يشقاش ندخل ديزويت الخطرة هادي ماركي من بعيد سكول فيك ندز ونبدا نهز غوريلا عنده فان بيز وانت عندك فان بز ليدات العاصمة العزاز يمثلهم لي دار غاز ماشي زم قلاوي ماشي حديد وانساز.